والله لمين يعني والله بعرفه في الحلة دي قد منه. والله الشغل ذاته بقى ما زي زمان. انت هسه معاي ما كنت شغال في الدكان في مان الله، مالك طفشت خليت وقعدت تتخفى ساكت. والله يا تقول شنو، لكن ما كمان شغل العربية والله في الصيف كان سمين خلاص. لكن هسه شتت، الشغل بقى ضعيف. الشغل بقى ضعيف. اي والله. فانا قلت شنو هيا دايما لمين ده ال 50 جنيه ده بعد بكره بجيب لك ان شاء الله. بعد بكره القريبة دي؟ ان شاء الله. ما داخرني يا اخي، انا والله الشغل بقى ما زي زمان. ما باخرك. والله القروش دي لما لقيت انطلقت والله العظيم. ما باخرك. هسه الله الفول ده ما فيه ربح، والرغيف ذاته ما فيه ربح، لكن بجيب من شنو؟ بس عشان بجيب انا الكرة على الدكان، والله كان ما كده ما بجيب من عله متعبات خلاص. خلاص والله العظيم الحاجة اللي ما فيها ربح دي انا والله بتغيظني غيظه شديدة خلاص. لكن وبعدين في حاجات كده تلقى فيها بس حاجة بسيطة يعني ولا عليك بها والله. معلش الدين من والله ما بأثر عليك. لا غاية ما اعرف اقول لك شنو. سامح انا بمشي واجيك دايرك تقعد لي في الدكان ده. ذكرت لي زول هنا من ناس الحلة ديل هنا ماشي عليه لانه طالب قروش، بشوفه طول ما جاني. كويس. امشي عليه وادق الباب اشوف الحاصل شنو. كويس. واجيك راجع. سامح؟ جيبه منه هاي. كان جا زول بايعه لي. كويس. سامح؟ هاي. انا الدرج مقفول ما كويس. عندك معه مشكلة، القروش اللي بتبيع لي خليهم براي. طيب. ها ودعتك الله. جيب منه عشان انا اشيل انت. بجيك هسه، انا بجيك هسه كده بعد نجي نتفاوض. كويس. انت ما تستعجل. طيب. ودعتك الله. بارك فيك. طيب لمين؟ صعب خلاص. ديل كلهم عملوا 95 جنيه. 95؟ هاي. ايوه okay. طيب انت عارف شنو؟ هاي. الواد ده والله لخمني عشان متعلق فيني عشان يمشي معايا الدكان. نسيت الجزلان في البيت، بس امشي اجيبه واجي اشيل. انتوا رحلتوا جداد هنا؟ والله رحنا جداد هاي لينا. هاي لانه ما شفت، انا كنت شغال هنا في الدكان زمان. عليك الله. والله لينا اسبوع والله يجي. بالله؟ والله لا. ما مشكلة، خلاص شيليه امشي اجيب قروش تعالي. خلاص. طيب. بس انا منتظر. ها؟ ممكن معلش خدتهم لي في الوطن، انا بشيلهم بس امسك لي ده عليك الله، انا باجي ارجع لي ويديك. ما بتقدر تشيليه معاه؟ ما حقدر والله. صعبة شوية ثقيل. الله يخليك اجيب القروش. الله يتق لذيذ خلاص. امشي واجي. طيب. زين سوق انت. هاي سوق منو؟ ها؟ رحلتوا 200. ابوك شغال وين ذات؟ ما شفتك قلت. ها؟ وين؟ بجاي؟ ما شاء الله شنو ده هذا؟ هذا ها؟ بتلعب ده؟ والله انت زادك ما زي واسع كده. كيف؟ كيف؟ تمام؟ الحمد لله. جات مرة هنا. هاي. اشتريت لها حاجات، جات مرة تجيب قروش، خلت لي الولد ده وقالت تمشي تجيب قروش تيجي. قلت كيف؟ انا من معاك يا اخي. ما قلت لك المرة جات هنا، جات اشترت حاجات ب 95 جنيه. قالت ما اشترت، شالت الحاجات مشت بيت الولد لخمها، خلت القروش هناك، مشت تجيب القروش، خلت لي الولد تجي اسرع. المرة انت بتعرفها؟ لا قالت سكروا له. قبل كده شفتها؟ لا قالت سكروا له. الولد ده قبل كده شفته؟ قالوا سكروا له اسبوع. اسبوع شنو يا اخي؟ انت خلاص رحت ضحية يا اخوي. كيف ضحية؟ يا اخي مرة شنو اللي بيجيك يا اخي؟ شالت حاجات بكم؟ 95 جنيه. 95 خلاص عوضنا فينا العوض. بدفعك لين انت ده؟ تدفعين انت كلهن انا ما شغلتي. يلا مين يا اخي؟ تدفعين انت كلهن، والولد ده اظنها سارقاو. انت يا اخي الحكاوي دي ما مرت عليك؟ انت يا اخي كان ما في زول غشاك قبل كده، ما بتسمع القصص اللي بيغشوا فيها الناس يا اخي؟ عليك الله القصة دي ما مرت عليك؟ ما مرت عليك شافع صغير جابته مرة خدته عمي على الدكان قالت لك في دقيقة نجيب لك القروش، مشت الثاني ما جات. امسك امسك شنو زول؟ امسك شنو الموضوع ده؟ قالت 3 ساعات سريع سريع. بلغ البوليس. ايوه 3 ساعات. ايوه بلغ سريع. الو السلام عليكم. هاي عملية نصب واحتيال. هاي لا لا هنا الهجرة. هاي جدا دكان جنب الجامع. طيب نحن رايحين لكم. ما بتجي تاني. ال3 ساعات بيجوا؟ لا ديل بيجوا، لكن المرة تاني شوفتك ليها. بالله؟ ها زول. والولد نعمل له شنو؟ الولد ده هسه بيكون مسروق. والله ما بكون ولدها. صحيح ولد مسروق؟ عليك الله هو في ذاته في مرة بتخلي ولدها، انت بس كده ساعة نزعلك، في مرة بس قالوا بالطبيعة كيف تخلي ولدك وتمشي؟ ما قاعد الحاجات تقال. الحاجات تقال تشيل. طيب ما كانت تشيل الولد تخلي الحاجات، تمشي تجيب القروش وتجي وتخلي الولد في البيت. ما قلت لك يا اخي. ما في تفكير، ما في تفكير. يا ولد تصحيح مسروق. ما في هي تفكير. مسروق. انت ده مسروق. بيعرف لك شنو؟ ده مجاهل ساي. ما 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 بيعرف. مسروق، ما مسروق. خلاص تعال تعال. ما خلاص. بيعرف. خلاص تعال نشوف. ما بيعرف لك حاجة، لا. مسروق انت بدل ال 95 انا اشيله اصرف هذا. 95 حبيبك. والله انا كان مكيت، والله انا كان روحك لفظت، روحك لفظت الليلة الا امك بكيت ومعليش. معلش يا اخي بس. هاي. جونا ضيف معنا. خلاص معلش، جونا ضيف عشان كده والله معلش التاخير. جبت القروش؟ ايوه. ده ولدك؟ ايوه. 100 جنيه. 100 جنيه ده منك 5 جنيه. النجدة جات.